السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملوا الدرس ديال الرياضيات اللي بدينا، يعني الجدع المشترك هي الفرنسية. إخوان، باش ما نعاودش نفس الهضرة دائما في الفيديوهات، أنا في الأول كنقولها لكم، ولكن الله يرضي عليكم les commentaires، الله يرضي عليكم les commentaires. صافي، دابا غادي نخدموا partie جوج ديال le cours، وانا غادي نحاول نقسمو الى 4 parties باش تفهموا مزيان. هذا هو الهدف ديالنا. Donc, partie 2, nombre premier. C'est quoi un nombre premier؟ بالعربية شنو هو عدد أولي؟ عدد أولي. Commençons par la définition. Un nombre entier naturel est dit premier. واحد عدد حقيقي طبيعي تنقول أنه premier، أنه أولي، s'il admet، إذا كان يقبل، exactement deux diviseurs واحد et lui-même. إذا كان تيقبل جوج ديال القواسم. شكون هما؟ هما رقم واحد وهو نيت. مثال، نعطيكم امثلة باش تفهموا. مثلا جوج، جوج هو عدد اولي. علاش؟ لان جوج تيقبل القسمة غير على جوج، على نيت هو وعلى واحد، صافي، ما كايناش شي حاجة اخرى. ما يمكنش ليك تقسمو على شي حاجة اخرى من غير هو نيت وعلى واحد. هنا الاخوان باش تعقلوا، الاعداد كلهم، tous les nombres، راه تيقبلوا القسمة على واحد. اي عدد كيف ما بغى يكون راه تيقبل القسمة على واحد، تيقبل القسمة على نفسه. مثلا نقولوا مليار، مليار مقسومة على مليار تعطينا واحد، وإلا قسمنا مليار على واحد تعطينا مليار. نقولوا مثلا 6000، 6000 مقسومة على 6000 تعطينا واحد، ولا درنا 6000 مقسومة على واحد تعطي 6000. إذا جميع الأعداد راه تيقبلوا القسمة على نفسهم، تيقبلوا القسمة على واحد. ولكن إذا لقينا واحد الرقم تيقبل القسمة على نفسه وتيقبل القسمة على واحد فقط، يعني ما كاينش شي قاسم اخر، كنقولوا هذا c'est un nombre premier. غتحاولوا تعطيوني في les commentaires واحد الامثله، كل واحد يعطي رقم يقول هذا راه premier ولا ماشي premier. صافي، donc تسعود مثلا، neuf n'est pas un premier. علاش غادي تقولوا هذا ماشي premier؟ ياك تيقبل القسمة على تسعود، الا درنا تسعود على تسعود غتعطينا واحد. Lui-même، il admet la division sur lui-même et sur un. الا قسمنا تسعود على واحد تعطينا هي تسعود، ولكن تسعود راه تتقبل القسمة حتى على ثلاثة، donc تزادت لينا ثلاثة. Donc on en déduit que neuf c'est pas un premier، ماشي عدد أولي. واحد، remarque، رقم واحد، هذاك واحد، واحد، العدد واحد n'est pas un premier car il n'a qu'un seul diviseur، عنده غير القاسم واحد حيت هو واحد اصلا. دابا نشوفوا la décomposition facteurs premiers. اذا بالعربية هي التفكيك الى عوامل اوليه، التفكيك الى عوامل، facteurs هما لي عوامل اوليه. صافي، التفكيك الى عوامل اوليه. Soit A un entier، soit هي ليكن A un entier، هو واحد عدد. L'écriture، l'écriture هي الكتابة، de A sous la forme، كتابة A على الشكل، sous la forme d'un produit de plusieurs facteurs، زعما على شكل جداء مجموعة من العوامل، des nombres premiers، من العوامل، هاد العوامل فيهم غير أعداد أولية. هاد القضية هادي سميتها décomposition en facteurs premiers des nombres A. اذا ها حنا دابا فهمنا شنو هي décomposition. Décomposition en facteurs premiers هي ناخذ واحد الرقم ونكتبوه على شكل جداء ديال بزاف ديال العوامل، ولكن هذوك العوامل خصهم يكونوا غير اعداد اوليه، ما يكونش فيهم عدد ماشي اولي. صافي، ناخذ مثال، exemple 30، نكتبوها على شكل جوج في خمسة في جوج في ثلاثة في خمسة. إلا درتي هاد القضية غتعطيك 30، ولكن إلا لاحظنا هنا عبارة عن جداء وجداء ديال العوامل أولية، هادو كلهم أولية. علاش؟ لأن 2 c'est un nombre entier، 3 c'est un nombre entier، 5 c'est un nombre entier، donc ما كاينش شي واحد ماشي أولي. كون كان راه ما غتسماش هاد القضية décomposition facteurs premiers. Un autre exemple، 31، 31 درناها هي واحد في 31، donc واحد راه c'est un nombre entier، 31 c'est un nombre entier. Donc هذا غير مثال بسيط. ندوزو دابا l'exercice، décomposer le nombre 600 en produit de facteurs premiers، يعني فكك الرقم الى جداء عوامل اوليه. هذا هو السؤال. اخوان، باش نديرو هاد القضية دائما، الا بغينا نجاوبو على هاد la question ديال décomposer، تتعطى بزاف في الفروض. غادي نحط لكم واحد الفرض ان شاء الله ملي تساليو هاد الدرس الاول. الا بغينا، اول حاجة خصني نكون حافظ. Les nombres premiers: كاين واحد، كاين جوج، ثلاثة، خمسة، سبعة، 11، 13، 17 إلى آخره. انت تقدر تزيد على حسب الرقم اللي احتاجيتي. Donc هادو هما باش تنخدمو غالبا حتى ل 17، ما تنفوتوهاش، حيت الا فتنا 17 غندخلو في الملايين وهذا الشيء غادي يكون صعيب شويه. Donc هنايا اول حاجه نحطو la liste. ها حنا حطيناها. ناخدو هذا الرقم 600، بغينا نديكومبوزيو. غديروها الاخوان ديك الطريقه ديال ديك التقسيم ديال الابتدائي، تدير واحد العمود هكا، تدير واحد اخر هكا، ديك القسمه ديال الابتدائي عارفينها. انا درت الجدول علاش؟ غير باش يبان داكشي نقي. راه هو العمود، غنخدمو غير على هاد العمود صافي. انا درت هاد المربعات باش يبان داكشي نقي صافي. Donc اول حاجه تناخدو هذيك 60 تنحطوها هنا. هنا راه بحال القسمه. تنمشي la liste، هاد la liste تنبدا من هنا. واحد ما كاينلاش، علاش؟ لان غير غيضيع لنا البلاصه، حيت الا درتي 600 على واحد هي 600 نيت، ما كاينلاش. Donc تنمشيو لجوج، ها هي جوج. واش 600 قابلة القسمة على جوج؟ من طبيعة الحال ايه. علاش؟ لان هاد جوج راه عدد زوجي. Donc 600 مقسومة على جوج غتعطي 300. تنقول عاوتاني، تنطرح السؤال، واش 300 قابلة القسمة على جوج؟ صافي، بديت من هنا، تنبداو من هنا وغاديين، تنبداو من الصغير وغاديين. بواحد ما درناش، علاش؟ لان قلنا لكم علاش. Donc 300 خصني نقسمها تاني على جوج، شحال هي؟ 150، هذه معروفة. تنطرح السؤال، واش 150 قابلة القسمة على جوج؟ من طبيعة الحال قابلة القسمة على جوج. خصني نحط تاني جوج. 150 على جوج شحال غتعطي؟ غتعطي 100، هي 75 صافي. تنطرح السؤال، واش 75 قابلة القسمة على جوج؟ لا. علاش؟ لان هاد 75 ماشي عدد زوجي باش تقبل القسمة على جوج. Donc خصنا ندوزو لثلاثة. دابا ندير ثلاثة، نشوف واش هادي قابلة القسمة على ثلاثة بعدا ولا لا. قبل ما نحط ثلاثة نطرح السؤال، واش قابلة القسمة على ثلاثة ولا لا؟ غندير سبعة زائد خمسة. سبعة زائد خمسة هي شحال؟ هي 12. 12 قابلة القسمة على ثلاثة. إذا هذا الرقم 75 راه قابل القسمة على ثلاثة. إلا درنا 75 على ثلاثة غتعطي 25. هادشي غديرو في آلة حاسبة. وغنعاود نطرح السؤال، واش 25 قابلة القسمة على ثلاثة ولا لا؟ غندير خمسة زائد سبعة، جوج، خمسة زائد جوج، هاد خمسة نزيد على جوج هي سبعة. Donc سبعة ماشي قابلة القسمة على ثلاثة. إذا ما يمكنليش نحط ثلاثة هنا، خصني نحط خمسة، ندوز لهذا اللي تابعها. Donc 25 واش قابلة القسمة على خمسة؟ نعم، حيت هاد الرقم بعدا أصلا فيه خمسة. إلا كان خمسة هنا ولا صفر راه قابل القسمة على خمسة. Donc 25 على خمسة شحال عطات؟ هي خمسة. هنا خمسة، خصني نعاود خمسة هنا، حيت خمسة قابلة القسمة على خمسة. Donc خمسة على خمسة شحال غتخرج لينا؟ هي واحد صافي، تنحبسو. Donc تناخدو 600 ونبداو من هنا. جوج، شحال ديال جوج كاينين؟ كاينين ثلاثة. Donc تندير جوج أس ثلاثة مضروبة، شحال ديال ثلاثة كاينة؟ كاينة وحدة، في ثلاثة. هنا خمسة، شحال كاينين؟ جوج. تندير خمسة أس جوج صافي. حنا درنا دابا هادي هي la décomposition facteurs premiers de nombre 600. هذا غديرو نتوما وحطوا ليا في les commentaires صافي، حطوا ليا النتيجه. دابا غندوزو le plus grand commun diviseur et le plus petit commun multiple. بالعربيه، le plus grand commun diviseur، القاسم المشترك الاكبر، القاسم المشترك الاكبر، وهذا المضاعف المشترك الاصغر صافي. Donc définition: soit A et B deux entiers naturels non nuls, le plus grand commun diviseur de A et B est noté par هاد الكتابة كلها تنختصروها في PGCD. هذا اختصار plus grand commun diviseur، تنديرو PGCD وتنديرو A و B ديال هادوك جوج الارقام. ولا بغينا الاخر، le plus petit commun multiple de A et B noté par PPCM، اختصار، تنفتحو القوس، تنديرو A، تنديرو B. اخوان، دائما هاد la liste نحطوها حدانا. Exemple: trouver le plus grand commun diviseur de هذا الرقم وهذا. اذا اش غنديرو؟ غناخدو هذا ونديرو نفس القضيه، قابل القسمة على جوج هي، تناخدو هذا حاسبا، نقسمو على جوج غيعطينا هذا الرقم هذا. هذا قابل القسمة على جوج ولا لا؟ نعم، قابل القسمة على جوج. نقسمو على جوج غيعطينا 4410. واش قابل القسمة على جوج؟ يه. Donc غنديرو مقسوم على جوج هنا 4410. واش قابل القسمة على جوج؟ نعم، قابل القسمة على جوج. ها هي النتيجة ديالها. نشوف ثاني هذا الرقم واش قابل القسمة على جوج. من طبيعة الحال شوفوا ليا جوج الارقام الاولين فيها خمسة، donc خمسة ما قابلاش القسمة على جوج، لان هذا ما قابلش القسمة على جوج. غندوزو لثلاثة، نسولو واش قابل القسمة على ثلاثة. باش نعرف خصني نجمع هادو كاملين، ندير جوج زائد جوج هي ربعة، زائد خمسة هي شحال؟ هي 9. إذا 9 قبل القسمة على 3، وبالتالي هذا الرقم هذا خصو يقابل القسمة على 3، نحطو هنا 3. Donc 2000، هذا الرقم هذا إلا قسمنا على 3 غدير آلة حاسبة يعطيك 735. وعاوتاني شوف واش قابل القسمة على 3، دير 7 زائد 3 هي شحال؟ هي 10 زائد 5 هي 15. Donc قابل القسمة على 3، غتعاود 3 هنا ودير آلة حاسبة يعطيك 245. هذا واش قابل القسمة على 3؟ 2 4 5، غنديرو 2 زائد 4 هي 6 زائد 5 هي 11. 11 ماشي قابل القسمة على 3، إذا خصني ندوز ل5، وندوز ل5 نلقى هذا قابل القسمة على 3، 5، لأن كاين 5 في الوحدات. Donc نقسمو على 5 في آلة حاسبة يعطي 49. 49 باينة راه خصنا نديرو هنا 7، 7، 49 على 7 هي 7، 7 نقسموها تاني على 7 تعطي 1. ملي تنوصلو 1 تنحبسو. نفس القضية الإخوان بالنسبة لهذا باش ما نطولش، نفس الطريقة. دابا عرفتو كيفاش ما غاديش ندوز، دائما تنبداو بجوج وما غاديش ندوز لثلاثة حتى نلقى هذا الرقم اللي خرج ليه هنا ما تيقبلش القسمة على جوج، عاد ندوز لثلاثة ونشوف واش قابل القسمة على 3 نديرها، ما قابلش القسمة على 3 ندوز ل5، ما قابلش القسمة على 5 ندوز ل7 صافي. Donc هنا 3 كيف ما شفتو نفس القضية ها هي. نتمنى تكونوا فهمتوها هذه. دابا l'essentiel شنو هو؟ غناخدو هذا الرقم هذا، هذا الرقم هذا هو، تنمشي نحسبو شحال ديال جوج، ها 1 2 3 4، ها هي ندير جوج أس 4، ندوز ل3 شحال هما كاينة وحدة ها هي. بالنسبة ل5 كاينين جوج، 5 ندير 5 أس 2، 7 كاينين 3، 7 أس 3. بالنسبة لهذا نفس الشيء، ها هو جوج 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 كاينين 3، هي جوج أس 3، وهنا 3 كاينين جوج، غندير 3 أس 2، وهنا 5 كاينة غير وحدة ها هي حطيتها هنا، وهنا 7 كاينين جوج، 7 أس 2. دابا كيفاش؟ دابا هاد الطريقة كل هاد الخدمة هادي باش نجبدو PGCD و PPCM. دابا أول حاجة الإخوان باش نعرفو le PGCD اشنو تنديرو، تنمشي لهادو، هادوك اللي مشتركين، دوك العوامل اللي مشتركين، مشتركة ليهم جوج ها هي، مشتركة ليهم 3، مشتركة ليهم 5، كاملين مشتركين الحمد لله، donc ما عندناش مشكل، إذا مشتركين كاملين. تنمشي لهذا وهذا نقارن جوج مع جوج، الصغيرة فيهم تناخدها، من طبيعة الحال جوج أس 4 راه صغر منها جوج أس 3، ناخد جوج أس 3 صافي، مشات دابا هادي وهادي تنشطب عليهم. ندوز دابا ل3 و3 أس 2، إذا شكون اللي صغيرة؟ 3 اللي صغيرة، ناخد هادي، ديما تنقارن العوامل وتناخد الصغير صافي. Donc ها هي 3 مع 3، ولكن هادي 3 أس 2 شكون اللي صغيرة؟ ناخدو هاد 3 ها هي. دابا غنشطب على هادو، ندوز ل5، 5 أس 2 هنا وهنا 5، شكون اللي صغير؟ 5، donc ناخدو 5 صافي، نشطب على هذا. ندوزو ل7، هنا 7 أس 3، هنا 7 أس 2، شكون اللي صغيرة؟ 7 أس 2، ناخدو 7 أس 2 صافي، نشطبو عليهم. تخيلوا معايا كون كانت هنايا مضروبة في 8، 8 ما كايناش هنا donc ما نقيسهاش صافي مزيان. دابا هذا هو بي جي سي دي. لو بي بي سي ام، بي بي سي ام غنديرو نفس القضية ولكن دابا تناخدو الكبار صافي. بالنسبة لهذا تنديرو العكس، تنمشيو ها جوج أس 4، جوج أس 3، تناخدو الكبيرة. بالنسبة ل PPCM تناخدو الكبار، نفس القضية، وهنايا تناخدو الكبار، هنا غناخدو جوج أس 4 ما ناخدوش هادي صافي، نشطبو على هاد الجوج، ندوزو لهادو غناخدو جوج أس 3. شوف هنا 3 أس 2، هنا 3 أس 2، ما عرفت كي درت ليها 5، غناخدو 3 أس 2 صافي، نشطبو على هادو. 5 أس 2 هنا 5، شكون اللي كبيرة؟ ناخدو 5 أس 2، هنايا 7 أس 2، هنا 7 أس 3، ناخدو 7 أس 3. هذا هو PPCM صافي. نتمنى تكونوا فهمتوا وعطيوني شحال النتيجة هنا، وصحوا هادي ديروا 3 أس 2، وبالتوفيق لكم، واللي شاف يخلي commentaire. وفقكم الله إلى حلقة مقبلة.